بلا ضمير، يعني ماكو داعي انه احكي وياك لان انتم بلا احتاج. يما ابني يما. أمنية، تعال تعال، هاي شلون كان جاي هنا؟ سهلا، طلعوا، يلا يلا طلعوا، استغفر الله يا الله. كتبت لكم رغم حرب انتم ما تسوون، خجلوا شوية يا ما بيكم ملوحة. المديدة بتقاطع سيل عايش وين، لا تسمع حكي وتبكي من جروح. روح الكل طفل لا تخلي دمعة تطيح، بقلب ابن الشهيد ارسم له مرجوحة. بوس جدامها وقل لها يمه تهون، هاي يمه تبدت للوطن. وغير ان الله ما اشتغل، والله ما اشتغل، والله اروح للمدرسة اعيش احسن حياتي. والله عمي البارحة صعدوا ويانا جهال اثنين بالسيارة، ها عم اثنين صعدوا، عم اثنين وملابسهم ها ومبدلين وكاشخين، مبدلين وكاشخين، ويعني جايين من المدرسة تقول حلوة. انا ليش ما اصير مثلهم؟ ملينا بعد تقبل نبدل الدور، تاخذ دورنا وتتخيل المنظر، تعيش بغرفة وانت وياك 5 اطفال، تجرب يوم واحد ذلة المسطر، تمشي وياي اشوفك ناسك بالضيم، ولو وقتك ثمين وكل شي ما تقدر. عندنا شنو؟ صدق بلا حساب ولا ضمير، لكم حتى ما عندكم حرمة من المرض.